هاي يعني كل واحد يروح للشاط يدور على الراق مال الشاط، يلقى هذا من السوالف، يلقى هذا. شوف هذا لمن مسوينه يا يتيم. هاك شوف، اوي قافلته قفل. تعال تعال قرب، تعال. واحد باوع باوع. والله باوع بس لا الي حتى لا اجي للشط. اثنين والله والله هاي ثلاث قفاضه باوع، ثلاثة بس اكون وياها المفاتيح اخذن للبراجه مال الطيور. وعلي بسم الله ان الله. ها شنو هذني؟ الله يستر محمد وعلي هالصوندات هاي. هاي مسوينها البنية. والله شوف باوع، دعابة كاملة هاي. راح اغسلها واوديها لبنت اختي. شنو هاي؟ باوع باوع، الله لا ينطيك خطيه. تعاي وفكينا سحرك بنيه، فكينا سحرك. فكينا سحرك. يلا تزوجي بعد. هاي جزء بس مبينة حلوة هاي البنية اللي مسوي لها السحر. باوع باوع باوع، فكينا سحرك. ابطل يا سحر، ابطل يا سحر باسم الواحد القهار، وخلي البنية تشوف راحتها. بعد فكيناه سحري ببلاش بدون فلوس، ما اخذت منك درهم. هاي شنو هاي؟ حاط ضروس مشيني. وهاي الورقة خربانة من الماي، قريناها. شو اسمك؟ اعتقد اسمك مديحة. فكينا سحرك بعد، تزوجي روحي. هاي انتي، وهاي القفالة، هاي القفالة، بس هاي القفالة مقفولة باسمك. راح اخذن وياي للبيت اكسرهن بشاكوش وعلي، وانا بخدمتكم. هاي اسمها مديحة. يلا مديحة روحي تزوجي وعلي. وهاي القفالة راح اخذن اكسرهن بشاكوش، وانا بخدمتكم للثواب.